السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. فيديو النهارده يعني حماسي شويه، هنقف في المطبخ شويه حلوين. انا اشتريت 2 كيلو باميه متقمعين جاهزين كده زي ما هما. عامه في العموم يعني كيلو الباميه ب25 جنيه. ثانيه ثانيه. كيلو الباميه ب25، والست بتاخد 3 جنيه على تقميع، يعني حاجه بسيطه خالص. تمام. 3 جنيه في الكيلو طبعا. فانا هجفف ال2 كيلو دول معاكم. هنشوف هنجففها ازاي بطريقه سهله وبسيطه جدا ان شاء الله. وهنعمل غدانا باميه برضو عشان يبقى الفيديو يعني ما طولش عليكم في حاجه بسيطه زي تجفيف الباميه، كان حاجه بسيطه خالص. وهنعمل ملوخيه ونعمل بتنجان مخلل ونعمل شويه رز بشعريه. يلا بينا. بصوا، عندي هنا حله كبيره على النار، انا مش ملياها ميه خالص، يعني يا دوبك ربعها. وهبتدي ان انا اعصر فيها ليمون. تمام، على حسب بقى الليمون معايا. لو انت الليمون فيه ميه كتير، ليمونتين كويسين اوي كفايه. مش هوطي النار بس عشان البخار طالع على ايدي بيلسع. بس انا هو بعصر الليمون ومش هحط القشر فيه كده. بصوا انا كده اهو عصرت ليمونتين. تمام. وهبتدي بقى ان انا احط بسم الله الباميه كده. هتتجفف على البخار، دي مصفى طبعا اهو، يعني اوريكم دي مصفى. تمام. وانا ماليه الحله ربعها بس زي ما قلت لكم، انا مش غسلاها، يعني انا ما غسلتش الباميه، هي الباميه جات لي متقمعه جاهزه، فبالتالي انا مش هغسلها. هنغسلها امتى؟ بعد ما نجففها على البخار كده، بعد ما تاخد وقتها على البخار هنغسلها. دلوقتي انا حطيت ليمون علشان خاطر الباميه لما اشيلها في الفريزر لما تقعد وقت ما تسودش ولا لونها يغير وتفضل اخضر كده زي ما هي. تمام. في نفس الوقت اللي انا قاعده بجفف فيه الباميه، هوريكم بعمل ايه. انا هنا بقلي بتنجان. تمام. هخلص تجفيف الباميه، هفضل ان انا اقلب فيها كويس قوي، وهرجع اقول لكم هنعمل ايه تاني مع بعض. بصوا انا نقلتها في مصفى اكبر بحيث ان انا اقدر اقلب يعني تاخد البخار براحتها، ما تبقاش الدنيا ضيقه معايا في المصفى. تمام. ده بالنسبه للباميه. التركه بقى في البتنجان، يعني عشان خاطر نبقى التركه بقى في البتنجان معايا هنا، انه انا لازم وانا بقليه بكون مقلله النار على الاخر زي ما انتم شايفين كده بالظبط. بصوا هاديه ازاي. هسيبه براحته خالص عشان لما تيجوا تاكلوه تلاقوه زبده كده، تلاقوه طري خالص ومش بيضايقكم في الاكل. تمام. نرجع بقى تاني للباميه وهنقعد ايه نقلب كويس، بس عشان انا بصور بايد وبقلب بايد فانا بضطر ان انا اقفل معاكم الموبايل عشان خاطر اقلب كويس. وكمان حاجة عايزة انوه عنها في الفيديو، يعني انا اسفة جدا على صوتي، يعني عندي برد وجيوب انفية، حساسية على الجيوب الانفية، فالدنيا ضايعة معايا، فاستحملوا صوتي بقى. ويلا بقى نشوف هنكمل نعمل ايه مع بعض. بصوا زي ما انتم شايفين هي كده خلاص. عملناها بالبخار كويس قوي. هنبتدي بقى ان احنا نغسلها كويس بمية ساقعة من الحنفية عادي اهي، زي ما انتم شايفين كده. نغسلها كويس قوي بقى، لان دي الغسله اللي احنا معتمدين عليها، احنا ما غسلناهاش قبل كده. تمام. وطبعا في المرحله دي احنا بنوقف العمليه بتاعه البخار دي، فبتبقى خلاص بقى يعني يعني بالطريقه دي عمر ما الباميه لونها هيغير. انا على طول على طول بعملها كده. تمام. شايفين معايا لونها اصلا بسم الله ما شاء الله تحفه. واكيد اكيد هيقابلكم فيديوهات نعمل باميه مع بعض من الفريزر، بس انا عشان انا ماليش تقل على الباميه فانا ما بخزنش باميه كتير. يعني انا ما بحبش الباميه خالص، يعني ممكن اكل منها لقمه 2 بتاع كده، لكن ما اقعدش يبقى ده غدايا، لا ما بقدرش. مش بعرف يعني، لازم يبقى جنبها حاجه بقى. تمام. او هننزل كل حاجه يعني فيها وننضفها كويس قوي ونسيبها تتصفى. وبعد ما تتصفى كويس هنبتدي ان احنا نشيلها في اكياس التلاجة على حسب الكمية اللي احنا عايزينها اهو.
بصوا انا هنا بشرت بصلايه مع شويه زيت وحته زبده، وهبدا ان انا اقطع فص من الثوم اهو. انا مقشره فص ثوم، هبتدي ان انا اقطعه عادي، مش ههرسه ولا اي حاجه بسكينه اهو. بسم الله. تمام. وهبدا ان انا اشوح البصلايه دي. انا مش هغمقها ولا اي حاجه، انا مجرد تشويح. مع التشويح ده كده هقوم منزله قرن فلفل واشوح كويس قوي. كمان هحط رشه من الفلفل الاسود. طبعا انا ضربه طماطم في الخلاط ومجهزاها، مجرد ما ده يتشوح هنزل الاول الباميه تتشوح هي كمان تشويحه مع البصله والفلفل وفص الثوم، ونشوف هنكمل مع بعض ازاي. اهو هبدا انزل بالباميه ورشه فلفل اسود كمان اهو. بعد ما شوحتها كويس قوي هبتدي ان انا انزل عليها بعصير الطماطم. تمام. وهحط لها بقى شويه كزبره ناشفه، دي بتديلها نكهه حلوه قوي قوي بصراحه، بحبها اهو. ونسيبها بقى تتسبك في قلب بعضها، ونرجع اقول لكم على التركه بقى اللي بتخلي الباميه حلوه قوي قوي قوي. بس بعد ما تتسبك وارجع لكم تاني. طبعا انا هعمل صينيه فراخ كمان وتحتيها بطاطسايه كده. انا هنا قطعت طماطم وبصل وفلفل وحطيت 7 بهارات وملح ابيض وفلفل اسود، وكمان هبتدي ان انا احط معاكم دول، قلت بقى احطهم معاكم عشان خاطر تبقوا شايفين الكميات. فاحط قد مثلا معلقه كبيره مليانه مستردة. تمام. وهحط كمان صويا صوص اهو. تمام. ودي الدارك، فطبعا مش بحط منها كتير عشان ببقى ظابطه الملح كويس. بسم الله. بس كده. وبدعك الكلام ده كله في بعضه، وبعدين بحط عليهم الفراخ. تمام. يبقى دي صينيه الفراخ بالبطاطس بتاعتنا. وده كده الشكل النهائي لصينيه الفراخ وتحتها البطاطس بتاعتنا. هحطها على النار بقى الاول تنزل الميه بتاعتها وتستوي نص سوا منها فيها، وبعد كده هدخلها الفرن تكمل تسويتها في الفرن وتاخد وش حلو لذيذ. وبصراحة دي بتبقى اسهل اكلة لو انا لوحدي انا وتوتة، بعملها على طول وشوية رز ابيض وخلاص. يلا بقى نكمل نشوف هنعمل ايه. بصوا بقى البامية اهي داخلة في سوا ما شاء الله، اتسبكت كويس. التركة بقى هنا هنعمل ايه؟ هننزل بفص ثوم مفروم، فص ثوم محترم. تمام اهو. هنزله وارجع لكم تاني. بصوا حطيت فص الثوم وحطيت عليه الكزبره الناشفه، وهي دي اللي بيدي نكهه تحفه. هقلبها كويس وازودها شويه شوربه واخليها تكمل السوا بتاعها. وهنا انا بسلق ربع فرخه عشان احمد ما بياكلش الفراخ صينيه، فبسلقها له. وعملت شوربه ببصلايه وفلفل اسود و7 بهارات وبحبهان. تمام. وهبتدي بقى ان انا اخد الشوربه واسقي بيها الباميه اهو. نبتدي بقى نعمل الرز بشعريه. حطيت حته زبده وشويه زيت، وهبتدي ان انا انزل بالشعريه. هنبتدي بقى نقلب الشعريه كويس قوي لحد ما تحمر، وبعد كده ننزل عليها الرز. بصوا الشعريه بدات تتحمر اهي. طبعا انتوا ما بتعملوش اي حاجه تانية غير ان انتوا بتقلبوها عشان الشعريه ما تبقاش لون ولون. تمام اهو. انا لسه برضو ما وصلتش للون اللي انا عايزاه، وبعد كده هنزل الرز. بقى كوبايه الرز بتاخد كوبايتين من الميه. تمام. انا ظبطت الملح خلاص، واول ما يغلي هنقله على اصغر عين وهدي عليها خالص، اسيبه يستوي براحته. بصوا بقى انا عملت خلطه البتنجان، يعني عشان خاطر انا الخلطه دي كانت اصلا اوريدي عندي. بس انا هقول لكم الخلطه دي عباره عن ايه. انا بحط في الكبه توم، بس ما بكترش التوم عشان ما بحبش
البتنجان او بعد ما اخلص اكل البتنجان احس بريحه توم في بقي، ما بكره الحوار ده. فمثلا 3 فصوص توم على كميه البتنجان دي، وبحط قرن فلفل اخضر، وبحط طماطمتين متوسطين، وبحط كمون وملح وخل. تمام. وبضربهم كويس قوي في الكبه. بعد ما ضربت في الكبه خلاص انا عندي هريسه. ثانيه اوريكم شكلها. الهريسه دي موجوده في اي سوبر ماركت، دي هريسه حاميه حاره. حطيت منها وقطعت طماطمايه من غير بقى ضرب في الكبه، تمام، عشان تبقى سليمه معايا بالمنظر ده. وفتحته بشوكه، وبدات ان انا ارص الخلطه في قلبيها، وفي الاخر برش عليه شويه زيت. وهي دي الطريقه بتاعتي، جربوها تعجبكم جدا. كده ناقص لنا ايه؟ ثانيه يا توته، كده ناقص لنا الملوخيه. يلا نروح نعملها ونشوف هنعمل ايه. هي لسه عندي انا ما قطفتهاش، لسه اهي زي ما هي. هقطفها واغسلها ونخرطها في الكيس زي ما احنا متعودين. انا النهارده حاسه ان انا متاخره في العمايل الاكل عشان كنت بنضف في الشقه. وحماتي واخت جوزي جايين كمان يتغدوا عندنا، فعشان كده بعمل بسرعه. فيلا بينا.